خونا رمزي اليوم نعطيكم لكم عفسه كي تجي تبيع الذهب تاعك باش ما يدغلوكش. ارواح صاحبي تشوف خويا، الميزانك محال تدخل فيه. par exemple البلاكا هادي دير لها عفسه تولي ما تهبطش ولا هادي محال خويا. خويا هام كفاية يدخلوا الجماعة السايغي ولا تدلاله. شعل الميزان، تحط الخاتم تاعك تلقاه 4.55 هكا هكا صاحبي، مدي فيك 3 غرام. قول لي علاه؟ شوف لهنا DWT هادي ما يتابع ما ماشي الحوايج هادي، من بعد ندير لكم فيديو عليها spécial. نتا تبع هادي تلقى G، هاو قدا يوزن الخاتم تاعك، يوزن 7.0. نتا ديما شوف G، soit تبيع soit تشري. والجماعة تاع السايغي يلقى مرا كبيرة باين ما يعرفش شنو يديرها له، ويتفدل على اللي يبيع ب500 و520، normal تلقى مدير لها 580 600 يبين هذا. وهذه هي الحكاية خاوتي، الا كان فدناكم دعمونا ب les j'aime وتيك توكيونا مبليش وكذا، راك صافي. دعمونا ندعموكم، نعطيكم عفايس في التليفون، في الفضة، في قدام حاجة في الرحبة وكذا، راك صافي. حنا تاع.